السلام عليكم. اليوم وصلني شي اخبار زوينه وعجباتني وكنا متوقعينها وهضرنا عليها بزاف المرات في الفيديوهات كاملين. اوكي، والتوقعات ديالنا جاو في محلهم، وان شاء الله يا ربي يكونوا في اقرب وقت بوسيبل. التوقعات هما ديال الدوله المغربيه، وان شاء الله نتمنى على الله كاع الدول العربيه كامله والاسلاميه يتحركوا ويديروا قوانين. هنا مع القوانين تكون ريستريكتد، ولكن المهم خاص الانسان يطلق اللعب باش الناس يبداو يشريو الكريبتو كورنسي ويتداولوا في الكريبتو كورنسي. الموقف ديال السيد والي البنك المغرب في الحقيقه بين لي بانه انا ما كنتش شفت هذا الروبورتاج، هذا قديم شويه. اوكي، فيو مانثس تقريبا شي 4 شهور ولا 5 شهور باش دار هذا الروبورتاج، امين هذا الاستجواب وهذه الهضره اللي قال. كاين شي كلام، بزاف الكلام اللي قال معقول، وغادي تشوفوا نتوما بنفسكم ولا كنتو شايفينو راه مزيان. كان عليكم تصيفطوا لي شحال هادي لان ما شفتوش، انا يلاه شفتو اليوم. شفت بزاف ديال الاخبار من جهه اخرى، وشفت التحركات تقريبا ديال المغرب وديال النظام البنكي المغربي اشنو داير والخطوات اللي دايرين باش نقدر ندير فريمون راي حر. حيت انا في الاول قلت الراي ديالي الخاص على حساب المنع، وكنت قلت لكم بان المنع ما يمكنش. كنت قلت لكم لا عقلتو مزيان ما يمكنش، سي امبوسيبل امبوسيبل المنع يكون، لان بحال كتمنع انترنت ولا بحال كتمنع الماء ولا الضوء ولا التلفزيون ولا شي حاجه في المغرب، ما يمكنش. غادي خصو ولا بد يكون حلال على المغاربه يديروا، غير هو خصو يكون بواحد القانون بواحد المسائل. هذا المهم الدول على حسب الدول، كل دوله كتاخذ الموقف ديالها وكتاخذ الوقت ديالها على حسب بيان سور الاختصاصات، الاختلافات ديال الدوله الثقافيه وداك الشيء، وعلى حسب عاوتاني المصالح ديالها. هادي نورمال ديالها بوليتيك اون جينيرال. السياسه عامه دائما كتخضع الاحتياجات ولا الاختصاصات ديال الدول، ولا بليتو المصالح ديال الدول. اوكي، ديما السياسه كتسير على طريق الاحتياج وعلى طريق المصالح. اوكي، اذا كان في مصلحه المغرب غادي يكون اوتوريزي، الا ما كانش. ولكن هذه تقنيه جديده كيف قلت لكم، وغادي تشوفوها تسمعوها بفمكم. دوماج قالها بالفرنساويه، ولكن المهم حنا غادي نحاولوا نترجموا، واخا راه عارفين المغاربه كاملين تيفهموا الفرنساويه. المهم كاينين فئه قليله اللي ما تفهمش. المهم بانه السيد الوالي قال بانه راه تقنيه جديده. اوكي، وما يمكنش للمغرب، كيف كنت كنقول لكم انا باللغه العربيه ديالي المتواضعه، وهي لا مفر منه ولا بد، خاص المغرب يدير. وتقريبا هادشي اللي قال السيد الوالي، واجي نشوفوا شنو قال. هو الكلام ديال السيد الوالي ديال البنك المغرب، هو الباترون ديال البنك المغرب. Pour ce qui est du comité que nous avons mis en place. قال لك داروا واحد الكوميتي اون بلاص، زعما داروا واحد اللجنه. هاد اللجنه جو بونس قال لك دار فيها شي 3 اللجنات ولا ما عرف شنو، باش يشوفوا في هذا الامر ديال كيفاش يصرحوا هاد الكريبتو كورنسي. Là aussi, il faut le dire. Il faut le dire. Il faut dire que la crise est passée par là. Et la crise a démontré que le digital, le numérique va prendre beaucoup de place, beaucoup d'importance. Pas uniquement dans le domaine du commerce ou dans le domaine des échanges, mais même sur le plan monétaire. هذاكشي اللي كنقولوا دائما هو الديجيتال دخل في كلشي ولا ديجيتال. اوكي، ماشي غير الاي كوميرس والمسائل. بالنسبه للناس اللي كنت هضرت عليهم وقلت لهم بانه راه الاي كوميرس مزيان، ولكن راه حتى هو دخل في واحد المرحله وواحد الوقت الفلوس راه حتى هما دخلوا في المرحله ديال الديجيتال. اوكي، كلشي دخل ديجيتال انكلودين الفلوس حتى هما. رايت، هادي السيد الوالي اللي تيقولها. اوكي، هاد الكلام اللي كنا كنقولوا دائما. Et moi-même, j'ai dit à mon équipe, pour reprendre une terminologie qui maintenant est dans un langage,
il faut absolument qu'on soit et agile et proactif. C'est-à-dire qu'on mette en place un comité en bonne et due forme, avec une mission, avec 2-3 groupes de travail en particulier, parce qu'il n'y a pas que la monnaie banque centrale. Nous y avons mis les crypto-actifs et nous allons suivre de très près les évolutions. اوكي، قال لك اسيدي دار واحد الكوميتي، هذاك واحد شي لجنه ديال هاد اللجنه فيها لي زيكسبير تبارك الله، وصلع به المغاربه، وهو تا هو تبارك الله عليه حيكون قادر وفاهم. غير هو ما يمكنليش يكون عارف الكريبتو كورنسي والبلوك تشين، وانا متاكد في المغرب كاينين خبرات كبار تبارك الله وصلع به في هاد الدومين ديال الكريبتو كورنسي، والناس اللي كيفهموا في المارشي وفي التريد في التداول اون جينيرال. غادي يدير 3 اللجنات اللي غادي يشوفوا هادشي كامل وكيبحثوا فيه، وهادشي راه بشحال هادي هو خدام، جو بونس راه اكثر من عام هادي وهاد اللجنات خدامين، وهاد اللجنات كيشوفوا كيفاش يصرحوا هادشي، لان قال لك المغرب ما يمكنش يبقى لور. Et nous avons commencé. قال لك حنا بدينا. Il ne faut pas oublier qu'en 2018, je pense, quand il y a eu l'expérience ici avec, je dirais, le lancement de crypto-actifs à partir, par des Marocains, mais à partir de plateformes extérieures, nous n'avons aucun texte. Et rappelez-vous, et je vous l'ai dit dans nos rencontres, nous avons attaqué le problème par le biais de la protection du consommateur, en lui disant attention. Et je vais vous dire, puisque vous avez posé la question, vous avez repris les termes qu'a utilisé le président de la Fed, pas plus tard qu'hier, sur le Bitcoin, en disant ce n'est pas une monnaie. C'est peut-être un actif, mais il est spéculatif. تيهضر على داك اللي نفس الخدمه عنده في الامريكان، اوكي، اللي سميتو باو، اللي كان قال بانه شحال هادي كان قال بانه البيتكوين ماشي عمله ديال التداول، ولكن هي عمله سبيكولاتيف، زعما كتطلع وكتهبط، فهمتي؟ زعما بحال راه شي حاجه اخرى راه ما كتطلعش وكتهبط، راه الدولار حتى هو تيطلع ويهبط، الاورو تيطلع ويهبط، الخبز، الزرع، الفول، الحمص، اي ماده خلقها سيدي ربي دائما تطلع شوي وتهبط شويه، اوكي. شوف الشباكيه ملي كتشريها في رمضان شحال كتكون كتسوى كتكون بحال الديامون، وغير كيفوت رمضان كطيح، رايت. سو هادي هي هو ليكونومي اون جينيرال، هذا هو الاقتصاد اون جينيرال. سو هاد النقطه هادي ما نتفقش عليها، ولكن المهم هو سي نورمال يقول هادشي، لانه بصح كيتحرك بزاف. علاش؟ لانه باقي جديد، العمله الرقميه كتحرك بزاف. علاش قلت لكم باقي جديد؟ وهاد التحرك ديالها هو الرزق اللي كتدخلوا نتوما كاملين، الناس اللي كيدخلوا الفلوس، حيت جوستومون كتحرك بزاف. كون ما كانش كتحرك بزاف راه ما نقدرش تدخل فيها حتى ريال، اوكي. ذاتس واي قلت لكم انا من دابا عامين ماكسيموم غتستابيليزا، ديما تنقولها في الكلام ديالي، عامين غتستابيليزا، تولي ستيبل، صافي كل حاجه غتشد طريقه وغتمشي بشويه بالتبعاتها. مي بور لانستو كاين التحركات بزاف في العمله الرقميه اللي الله باديه، هادشي شيء عادي. Si vous voulez faire de la spéculation, c'est autre chose. Et si ça doit se faire, ça doit être encadré sur un plan de réglementation sur le plan international. هاد السبيكولاسيون اللي كيقول السيد الوالي البنك راه سبيكولاسيون كترا. سبيكولاسيون شنو هي؟ تزايد في شي حاجه، فهمتي؟ كتسبيكولي مثلا كتقول بانه الدولار غيطلع كتشريه، اوكي، الغد اللي كيطلع شي شويه كتربح فلوس. هادشي جاري بالعمل دابا في المغرب حلال، اوكي. وعلاش ما يكونش حلال على قبل الكريبتو؟ باغي بالنسبه للشركات، ملي كتشري شي سهم ديال شركه مغربيه في البورصه ديال الدار البيضاء اللي هي حلال وانه محلوله واوتوريزي وكلشي في امان الله وحفظي، حتى هي كتسمى سبيكولاسيون. الا شريت شي سهم ديال شي شركه مغربيه لان عارفه انا ربما غطلع ولا نباتي على الهبوط ديالها مثلا، غنقدر نربح فيه فلوس، اوكي. وهادي حتى هي كتسمى سبيكولاسيون، اوكي. سبيكولاسيون هي زعما كتحط فلوسك
ماشي تتغامر، ولكن كتسبيكولي، كتقول مع راسك انا هاد الشركه اما غطلع كتحط فيها فلوس غتشريها باش تطلع، ولا كتحط فيها فلوس باش تهبط وتا هي كتربح. رايت، كتربح في جوج حوايج، في الهبوط ولا كتحط في الطلوع. اوكي، هادي صحاب التريد كيعرفوا الكلام ديالها. رايت، سو هادشي اللي قال ديال سبيكولاسيون راه جاري به العمل من نهار دارت البورصه حتى اليوم، وحنا كاملين عارفين بانه الدار البيضاء راه فيها واحد البورصه قداش سميتها بورصه الدار البيضاء. سو سبيكولاسيون كاينه في المغرب، ماشي جديده وماشي حرام وماشي ضد القانون. Reprenez d'ailleurs, ça a été diffusé, moi-même je l'ai lu un petit peu sur la diffusion, Jérôme Powell l'a déclaré. Jérôme Powell, nous, ce que nous disons qu'il faut que nous soyons pas en retard. ها اللي قلنا، هادشي اللي كنت كنقول لكم في الفيديو ديالي كاملين. لا دي واعره ديال لايك. كنت كنقول لكم المغرب ما خصوش يتعطل، خاص يستربي دغيا سينو غادي تعطل. عقلت فاش كنت قلت لكم في واحد الفيديو، قلت لكم راه شتي الفلوس ديال المغرب غيكونوا قدوكا، ما حدهم كيتعطلوا الفلوس كيصغاروا. اوكي، الفلوس راه ما كيطلعوش، والبيتكوين والكريبتو كورنسي هي اللي كتطلع. هو قال السيد، هو عنده الحق في هادي. اوكي، رايت، صافي خاصنا نزربوا دغيا ونطلقوا الكريبتو للمغاربه باش الغنى ديال المغاربه تما يتغناو بحالهم بحال العالم كله. سينو ولا تعطل المغرب غيولي افقر من افقار الدول. رايت، وهادشي قلتو في الفيديوهات بزاف ديالي وفي اللايفات بزاف. اوكي، ها هو السيد الوالي قالها دابا. C'est un moyen qui peut, et Powell l'a déclaré. Nous, ce que nous disons qu'il faut que nous soyons pas en retard. C'est un moyen qui peut être très utile parce que c'est un moyen d'innovation. داكشي اللي كنت كنقول لكم دائما، سي ان موين تري اوتيل. هو عمله هذه كدير واحد الوسيله اللي جديده، تقنيه جديده. اوكي، انوفاسيون هي الجديد، زعما داكشي ديال الاختراعات الجديده. هذا اختراع جديد وتكنولوجيا جديده وحديثه، ما يمكنش المغرب يبقى اللور. اوكي، عقلتوا فاش قلت لكم ديك اللعبه ديال بغاك تمشي من الدار البيضاء للعيون على رجليك، هي هادشي اللي كيقولوا في المغرب دابا. رايت، خاص الناس يمشيو ماشي غير في الطوموبيل، تقدر تمشي حتى في الطياره. ذاتس اكزاكتلي وات كريبتو كورنسي از و بلوك تشين. اوكي، دونك خاص انسان يتحرك ويمشي مع العصر ومع التقدم والانوفاسيون. C'est un moyen, je dirais, qui peut même être dans l'intérêt du consommateur parce qu'il peut faire baisser les coûts. اللي قلنا اش كنقول لكم ديما. هذه تيعجبتني. ها السي الوالي ديال البنكه علاش كيقول لكم دابا، تيقول لكم تبا للفقر. هادشي اللي قلت لكم بانه الكريبتو كورنسي اللي دخلت للمغرب غتعتق الفقراء، اما الاغنياء ما مسوقينش ليها، ما باغيش، ما مسوقش، ما والو. ولكن اطونسيون، راه واحد شويه غادي غيعقوبها غيشريوها غاليه الا ما شراوهاش من دابا. اوكي، هو شنو الغناء ديالهم غيتنقص ما غيتزادش، والفقير غيتزاد الفلوس اللي عنده. هادشي اللي كنت قلت لكم في الفيديوهات ديالي كاملين. رايت، هو السي الوالي قالها، هي مزيانه لانه بزاف ديال ليكو غيتنقصوا. الا شريتي انت مثلا عمله، شريتيها مثلا ب10 دراهم ولا 100 درهم اليوم، وضربات شهرين وضربات لك في 10 ولا 100، عرفتي شحال غتولي عندك فليسات زوينين. دونك الفقير غادي يطلع النيفو ديالو. رايت، الناس اللي تيتداولوا في العمله الرقميه عندهم مويه، ولكن غير خص المغرب يسربي شويه. كيف قلت لكم، لان هاد الهمزه ما تبقاش دائما، الهمزه راه غير شي شويه. كيف قلت لكم الساكي، العمله الرقميه كتساكي، كتجبد العملات كاملين، فلوس كاملين اللي كاينين في البنكه غيتجبدوا، وواحد شويه ملي غيولي كلشي رقمي فينيش تاميني، ما بقاش الماتش تسالى الفيلم، غيوليو عملات عاديين وغيوليو كيتسبيكوليو عليهم الناس غير شي شويه. رايت، سو هادشي اللي قلنا قالوا السيد الوالي، وهذا كلام معقول. Yeah. Mais ça dépend par quoi on va commencer et par quoi on va terminer et dans quel environnement on va agir. Parce que maintenant, il y a la monnaie de détail, il y a la monnaie de gros. On peut commencer par la monnaie de gros
qui ne peut être contre les banques et la Banque centrale avant d'aller vers le grand public, parce que là aussi c'est une autre paire de manches. اوكي المهم هذا سيت ان ديتاي، هو تيهضر على بزاف ديال لي موني اللي كاينين في الكريبتو كورنسي، وهذا شيء عادي جدا. المهم حنايا في انتظار عملة مغربية نسميوها ديجيتال درهم، نسميوها اي درهم، نسميوها اللي بغينا، المهم هادشي اللي بغينا. هذه النقطة مهمة جدا جدا، والله يرضي عليكم لما انتبهوا لها. وهذه هي النقطة اللي كنت قلت لكم ديال الفرق بين المغرب والدول الأخرى. اشنو غيولي إلا المغرب بقى مقصح راسو وما بغاش يصرح بالعملة الرقمية. Mais je ne veux pas, nous n'avons pas voulu, eh bien, si les choses évoluent, certainement, elles vont évoluer très vite. سمعتي اش قال؟ قالك سي لي سوش ايفولي، زعما قالك الا هاد الشيء كان غادي بسرعه، اوكي، وقال لك هو 100% غادي يمشي بسرعه. دونك هو متاكد بان العمله الرقميه راه غادي بسرعه فائقه. Qu'il y ait une fracture encore entre nous et les pays développés. قال لك ما بغيناش تكون فراكتور، ما بغيناش يكون فرق كبير بيناتنا، واحد العزله ديال المغاربه على المغرب على الدول المتقدمه. وهادشي اللي قلت لكم عاوتاني هو المرتعم كاين، قلتها لكم مليون مره في الفيديوهات ديالي. المغرب غادي يكون من افقر ما يكون الى منع العمله الرقميه، غادي تطلع عليه كاتاستروف. عقلتو ولا عقلتو مزيان فاش درت لكم ديك المقاربه ديال الفوسفات. المغرب الا بغى يشري فوسفات مثلا، يبغى يشري من شي دوله، غتقول لي لا انا ما نخلصك، ما عنديش، انا ما نشريش، انا اما نخلصك بالبيتكوين اما ما نخلصكش. واش يقول لها؟ يقول لها لا ممنوع، يقول لها البيتكوين ممنوع في المغرب، ما يمكنش. السيد اللي كيبيع مطيشه مثلا في المغرب باغي يبيع الالمان والانجليز وداك الشيء، اش غيقول ليه؟ الا قالوا ليه السي شوف حنا اما البيتكوين اما سافحاك، اش غيقول لهم؟ لا، ولا بيتكوين ولا شيبا ولا عم الله شنو غيطرا من بعد، ولا ايثيريوم ولا عم الله شنو غيطرا من بعد. اوكي، المهم غتكون كريبتو كورنسي، ما يبقى لا دولار ولا اورو. رايت المغرب غيولي في عزله. عقلتوا هذه القضيه كنت هضرت عليها، غيولي في عزله عن الدول المتقدمه وعلى التقدم اون جينيرال، وهذه العزله ما خصهاش تكون. دونك المغرب خاصو يسر بدغيا، وفي الصالح ديالو يدخل لهاد العمله الرقميه. هادشي اللي قلنا. Mais je ne veux pas, nous n'avons pas voulu, eh bien, si les choses évoluent, et certainement elles vont évoluer très vite, qu'il y ait une fracture encore entre nous et les pays développés. Il vaut mieux au moins que sur le plan des études, sur le plan des domaines qu'il faut analyser, approfondir et être proactif, sur le plan des échanges avec les banques centrales partenaires, de pouvoir constituer pour nous à la fois une vision, une documentation qui puisse nous permettre de dire, ben voilà, si je dois y aller, voilà par quoi je commence, et si je dois commencer, voilà par quoi je dois encadrer et comment je dois encadrer. Et là aussi, il faut mener des campagnes de communication, des campagnes de sensibilisation, des campagnes de formation. Et ça, ce n'est pas facile vis-à-vis d'un public qui est attaché selon une culture de cash pour pouvoir y arriver. Alors, à contrario, je vous donnerai l'exemple à contrario. À contrario, c'est la Suède. La Suède est un pays où il n'y a pas de cash. Et la Suède s'est appuyée un petit peu sur cette culture de non-cash pour dire, ben, je peux y aller. Eh bien, les dernières réunions du Conseil de la Suède, ils sont revenus en disant, ce n'est pas possible. Il faut du cash. On ne peut pas exiger de la population, parce qu'il y a une population qui n'est pas branchée sur la technologie. Il y a une population qui est âgée. Il y a une population qui n'a pas la formation nécessaire ni la faculté d'adaptation nécessaire. Et là, si elle exige le cash, elle a le droit d'avoir du cash. ماشي مشكل، كاين حتى مشكل. هذا نهائيا ماشي مشكل، لانه سينو مثلا الوالده ديالي ما تعرف لا تقرا لا تكتب لا والو، ما عادش تعرف دير لا بيتكوين ولا كريبتو ولا حتى شي حاجه، تجارب على العمل. اوكي،
ولكن حنا ما كنهضروش على الوالده ديالي وداك الشيء. اصلا الوالده ديالي ما بقات لا تخرج لا تتاكل، كلشي كيشريو ليها الناس اللي مقابلينها، ولا اختي اللي مقابلاها هي اللي كتشري ليها اكسيتيرا. ما كتعرفش تتكومبوزي في نمر التليفون. دونك هذا ماشي مشكل، هذا ما عمره ما كان مشكل، عادي جدا. الدنيا هانيه، ما غاديش يكونوا 000 كاش. مي بور لانستون في الاول غادي خصنا نكونوا دابور حنا كنستعملوه وكنقدروا نتداولوا فيه ونربحوا فيه مصاريف. من بعد نشوفوا كيفاش غنتداولوا فيه. من بعد ماشي بالشرط تو تسويت المغاربه كاملين يكون عندهم كلشي ديجيتال. حنا ما عمرنا ما قلنا هادي ولا طلبناها تو تسويت. الدنيا هانيه سيدي، طلق شويه الكاش. انا ديما في الفيديوهات ديالي قلت ماشي بالشرط كامل يكون ديجيتال، ولكن خاصنا نبداو التداول ويكون حلال على الناس مساكن، يمشيو يدخلوا فيه مصاريف وهذا. واللي عنده شي فلوس كريبتو كورنسي ما يخليش شي واحد اخر يبتزو ويتفلى عليه ويبيع ليه اليو اس دي تي. دوك الشفاره اللي عايشين في تركيا ولا ما عم الله فين عايشين، كيمشيو كيهرقوا لتركيا وتيمشي تيبدا يحرق ليا في المغاربه مساكن. كيبداو يديروا ليه الفلوس في الكونت ديالو ويبدا يحرق فيه. لا سي، خلي المغاربه سيدي يشريو يو اس دي تي من البنك المغرب، اورايت اوكي، ويتعاملوا به ويشري. واللي كثر عليه الدولار ولا كثرات عليه الكريبتو يبيع ما ويخرج منها الدرهم ويخرج يتمتع، يشري طوموبيل، يشري الدار، يشري الماكله، شي محلابه، يدير اللي بغا سيدي، ماشي مشكل. هذاك الشيء ديال امتى كلشي غنوليو نخلصوا بالكريبتو، هذاك ماشي دابا، مازال شويه بكري، لان حتى في الميريكان راه ماشي كلشي كيتخلص بالكريبتو، مازال شي شويه، ماشي مشكل. حنا ما زربانينش، حنا غير الحاجه اللي زربانين عليها هي السي الوالي، هي 911، وهي دابا هي التداول. والناس اللي كيتداولوا اكثريه دراري باقيين صغار واكثريه فقراء وسيكون باغيين يتعاونوا باغيين يتكافحوا. وعاد كاين الموظفين اللي خدامين حتى عندكم نتوما، كاين اللي خدام حتى في البنكه وكاين اللي خدام في اكثر من هكا. انا بزاف كيجيو عندي الناس اللي خدامي نيت اوكي، خدامي بخير وداكشي، ولكن ما كيتخلصوش مزيان، ما كيربحوش مزيان، باغيين يسبيكيليو شويه، باغيين يربحوا شويه في العمله الرقميه باش يطلع المستوى ديالهم. هادشي اللي بغينا تو تسويت. اوكي، حنا ما قلناش العمله الرقميه تكون 100% افريوير وكيشري بها المول بيسري وكلشي، ماشي دابا، بلاتي شي شويه ماشي مشكل. نقدروا نتسناو واحد 5 سنين اخرى، كاين حتى مشكل في هذه. غير هي حنا بغينا ندخلوا مصاريف، بغينا هنا الفقراء في المغرب يدخلوا مصاريف، والناس كاملين الموظفين، الناس اللي نكافحوا ومرتهم مسكين يلا عندهم سي سالير، يلا بداو يحطوا فيها 1000 ولا 2000 درهم كيف قلت لهم. اوكي، يبداو يحطوا فيها كريبتو، ولكن ما يمشيوش يحطوا عاد شي شفار في شي بلاد وداك الشفار ياخذ لهم فلوسهم ولا يبدا يبيع لهم يو اس دي تي بزباله فلوس. حنا بغيناهم يشريو يو اس دي تي من المغرب ويشريو الكريبتو من المغرب، ويكون بامكانهم يخرجوا دوك الفلوس من المغرب ويتمتعوا بهم في المغرب. اوكي، ولعبوا العار اللي خرج فلوس ودخل فيها البينيفيس اللي كان رابح في التداول، لعبوا العار اللي ما خلص الطاكس. اوكي. Vous voyez que là aussi les choses doivent aller à mon avis de manière progressive. احنا متفقين معك، ولكن il faut qu'on s'y prépare, il faut qu'on prépare les cadres. Il faut surtout pas que l'innovation qui peut aller très vite à un moment donné puisse pour le Maroc encore mettre le Maroc avec une fracture par rapport à ces pays. Nous sommes donc le Maghreb, et ça m'a fait plaisir au niveau du Conseil d'aujourd'hui, eh bien, les commissaires aux comptes qui appartiennent à des multinationales de commissaires aux comptes ont dit, eh bien, ce que vous faites dans certains domaines, eh bien, nos partenaires dans les pays les plus développés nous demandent comment on fait Banque al-Maghreb. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Eh bien, dans ce domaine-là, ben, je ne veux pas que le Maroc ou Banque al-Maghreb perdent pied. باقيين ناعسين بور لانستون، حنا بغيناهم يتحركوا تو تسويت. اوكي، بيردو بيي هي هادي ليكسبرسيون فرونسيز. المهم هما بداو كيفهموا، وان شاء الله بحول الله يديروا هاد غير. انا قلت ان شاء الله قبل من لافان ديال الفصل الرابع ان شاء الله في 2022 تكون شي قانون، وعلى الله يديروها قبل. Pas qu'on perde pied. Il faut qu'on avance. Nous savons nos réalités, nous connaissons nos réalités. Nos réalités peuvent aussi muter de façon assez rapide. Si on l'a vu d'ailleurs au niveau de la crise, on l'a vu de façon importante. Regardez même
قال لك عندنا هنا لي رياليتي ديالنا زعما الواقع المغربي، والواقع المغربي راه تقدر كيتمشى دغيا وانا بغيت نقول للسي الوالي الواقع المغربي هو المغرب راه غادي كيجري واحد الدرجه كبيره، لان اصلا كاينين بزاف هاد القضيه ما عرفتش كتعرفوها ولا لا. كاينين متداولين في المغرب، راه شحال هادي راه ماشي يلاه دابا بزاف الناس اللي كانوا كيديروا التداول العمله مثلا الفوركس والمسائل كانوا شحال هادي يلا ماشي يلاه دابا، غير هو الكريبتو اللي ما كانش قبل. اوكي، والتداول في العملات والمسائل زعما اوتوريزي، غير هو التداول في الكريبتو هو اللي تحبس وزيرون عليه. اوكي، المهم بور لانستون راه هما فاهمين وكيقول لك بانهم خصهم يسربيو دغيا، ونتمنى على الله يسربيو دغيا. En vaccination. C'est le digital. Plein de réussite. Honnêtement, en toute objectivité. Donc le pays peut aller aussi vite dans ce domaine. Mais il faut qu'on soit prêt. Il ne faut pas que la fracture soit là ou que la fracture s'élargisse. Et donc nous avons avancé nous aussi. Et bien sûr, il y a la protection des gens. Et bien sûr, il faut rappeler aux gens, attention, le Bitcoin, c'est toujours spéculatif. D'ailleurs, les évolutions de sa cotation le montrent. Il faut être prudent. Vous voulez jouer au poker, vous pouvez y aller. Mais alors, il ne faut pas donner à un actif qui est basé sur du digital ou sur du numérique, bien tout de suite, je dirais, l'attrait de ce qui peut être la monnaie qui est à la fois, qui a des fonctions essentielles de souveraineté au niveau d'un pays. المهم ما نزيدش عليكم، انا غير بغيت نقول لكم هذا الخبر اللي غادي تكونوا نتوما ربما عارفينه ولا جاكم مفرق، درنا ليه شويه التحليل ديالو. اوكي، الكلمه الاخرى اللي قال السيد الوالي جو بونس ما متفقش معاه فيها. كيف قلت لكم هاد القضيه اللي انا ما متفقش معاها بزاف ديال الناس، لان كنبين لهم بانه سبيكولاسيون كاينه في التجاره عامه. التجاره كيما كان النوع ديالها ولا بدا فيها سبيكولاسيون. سبيكولي كتقول ربما غتصدق لامو، اوكي، تقدر تصدق تقدر ما تصدقش. اوكي، دونك في التجاره عامه كاين سبيكولاسيون، كاين طلع وهبط دائما. وهو كيقولها ويعاودها، راه اللي كيف قلت لكم دابا البورصه ديال الدار البيضاء راه الناس كيسبيكيليو، كيشريو العمله، تيشريو مثلا لي زاكسيون ديال الشركات المغربيه وشركات فرنسيه ولي سيكاف والمسائل، كيشريوهم في البورصه ديال كازا وزعما حلال، ولا كاع في الاورديناتور كيشريو مثلا الفوركس. ماشي ضد القانون في المغرب. اوكي، الناس محللينو كيشريو الدولار ويشريو ويبيعوا المسائل، وتقدر تجيب الدولار تقدر تقلبو، فهمتي، تقدر تدخل في الكونت ديالك الدولار تقدر تخرج هاني في المغرب، ماشي ضد القانون. دونك هذا حتى هو تيتسمى سبيكولاسيون. اوكي، دونك سبيكولاسيون ماشي شي حاجه. حنا اللي بغينا نفهموا الناس الافريج ليسنر، الناس العاديين اللي كيسمعوا، وهو هذيك سبيكولاسيون اللي كيهضروا عليها، داك التقلبات هو فيه الربح. لان انت كتشريه طالع هابط، كتشريه رخيص ودغيا كيطلع في نهار ولا يومين 3 ايام مزيانه. اوكي، هي فاش كتربح وكتصدق عليها بحد دغيا. فبزاف ديال الكريبتو، اكثر ديال الكريبتو الصغار مثلا في البيتكوين مضمون، ولا كيسميو الناس مابقاش كيقولوا لي سبيكولا، الناس ولاو كيقولوا هو الذهب، هو الضمان، هو لاسيرونس، هو عرفت شحال من واحد كيسميه اسماء كبار. البيتكوين والايثيريوم حتى سولانا، لان سولانا دابا ولات بوحدها، البلاتفورم ديال سولانا ولات تيتبناو عليها بلاتفورمات اخرى. بزاف ديال الكريبتوات تزادوا في سولانا وداروا في سولانا مشاريع كبار. اوكي، دونك سولانا غير بوحدها اللي كانت غير البيبي ديال الايثيريوم، ولا حتى هي عندها بيبيز وحدين اخرين. رايت سو ما يمكنش. حنا كنهضروا على دابا البيتكوين طايح ونسينا بانه عامين كان ب 6000 دولار مثلا، دابا ولينا واحلين معاه حيت ولا ب 47000 دولار. جاتنا قليل، جاتنا نو مشكله. منين جات اخويا المشكله؟ العام الجاي غيولي 120 دولار 120,000 دولار، يقولوا بخير، واحد شويه غيهبط من 120 غيهبط ل 80، غتولي تبان لنا 80 ناري خايبه 80. اوكي،
من دابا واحد عامين غيهبط واقع على 200 وغتولينا 200 غتجينا خايبه لانه كان في 300000 اوكي، وعاد راه غيوصل نص مليون، غيوصل 500,000 ومليون دولار، هذه مضمونه 100%. اوكي، مي يجي فين يخرجوا ديك 21 مليون بيتكوين كامله حتى غيكون واصل هذاك العدد. اوكي، حنايا بغينا وكنتمناو على الله المغاربه يبروفيتيو من هاد الطلعه ديال الكريبتوات، وكيف قلت لكم يتهناو ويتخلصوا من هذوك الشفاره ديال الكريبتو اللي كيشفر ليه ويقول لي انا غندير لك وانا غندير لك، لان مسكين ما عندوش في المغرب، ما عندوش كيفاش يدير. انا ما كرهناش اسيدي المغربيه اللي تبيع لهم يو اس دي تي وتبيع لهم ودير كريبتو ديال المغرب، حتى هي دير كريبتو مغربيه يبداو يتداولوا بها قد ما تداولوا بها المغاربه، وانا حتى نتداول بها ونشريها. اوكي، ما عنديش مشكل باش الا وليت الا جيت للمغرب بلا ما نحول فلوسي، فلوس ديالي كاينين الله تنشريها من هنا انا. اوكي، مزيانه ليا لان علاش غنجيب انا فلوس نخشيهم هنا ونتم غادي بهم في المطار. اوكي، نقدر ندوز فلوسي كاملين بالتباته بيو اس دي تي، بيو اس بالمراكن، العمله الرقميه، فهمت كيما غيسميوها هما، اي درهم ولا اي دي ولا اي دي تي ولا سميوها اللي بغاو، المهم تكون عمله رقميه مغربيه. اوكي، صالحه للاستعمال. يقدر الانسان انا نمشي للمغرب حتى انا غنبغي نخرج نمشي للريستورون نمشي نجبد باباهم اوكي ونخسر ونعيش الحياه السعيده انا والوالده، فهمتيني مسائل. دونك ولا بد هاد الخطوه اللي غياخذوا، انا فرحان لانه كيبان ليا غاديين بخير وعلى خير، ولكن كمان بقى فيا الحال لانه عطلوا المغاربه. انا كنت كنتمنى المغاربه متفقين مع الامريكان ويا كيقولوا داكشي ديال التيروريزم وداكشي ديال البلونشيسمون ديال الفلوس وداكشي، ياك هاد السينياتير ديال الكونطرا مع العالم كله، الامريكان هي الاولى، فرنسا وكلشي داكشي طالقين اللعب. وتلقوا اللعب حتى نتوما، واش هما مع التيروريزم؟ واش هما غيخليو شي واحد يخلص كريبتو كورنسي التيروريزم؟ راه يحضيو، راه ولاو حاضين كلشي دابا، فهمت؟ اف بي اي وداكشي، مسائل البوليس في المغرب والمسائل حاضين شنو طاري. وبالعكس الا خليتي الناس يتداولوا بالعمله الرقميه غتحيد بزاف ديال دوك كيتقلبوا في الطاكس، لان تصور غيولي دري صغير نورمال يلا عنده شي 18 عام ولا شي حاجه غيولي يخلص الطاكس، لان اللي كيدخل فلوس ما يقدرش يكذب عليك. اما الا عطيتيه كاش في يديه يقدر ياخذ كاش خلصه ويخلص بها اللي بغا ويشري بها اللي بغا وما يديكلاري ويقول لك ما عندي ما تخلصش انا كاع. اوكي، ولكن الا كان كياخذ كلشي بالكريبتو، الكريبتو ماني كلشي في البلوك تشين وكلشي مقيد، كلشي كيدخل كلشي كيخرج ما يقدرش يزورها. اما الفلوس الا كان شي يخدم كاش عند شي واحد يعطيه 1000 درهم ولا يعطيه 10000 درهم غيجي يقول لك في الاخر انا كاع ما عندي. يقول لك انا ما عنديش، ما تخلصت كاع، ما خدامش انا مشومر، يلا زين انت قول لي. ولكن دري كيما كان النوع ديالو في المغرب بني ملال ولا الدار البيضاء ولا الصحراء ولا العيون ولا فين ما كان، الا كان كيدخل الكريبتو كورنسي 2000 دولار 10000 دولار 100000 دولار مليون دولار، غتشوف الدوله غتشوفها غطلع عليه تسويت بالطاكس بام، الا ربح ماشي الا خسر ولا خرجهم من الكونط. اما الا كان باقي مانفيستيهم العمله ديال الاستثمار هذيك ما كتسماش، ما خصهاش تخلص عليها الطاكس اللي كتسمى استثمار. اوكي، مني يشري شي دار ولا يخرج فلوس كاش يمشي يشري بهم، راه ديك الساعات غيخلص لك التي في والمسائل، وبيان سور غادي يخلص عليها ضريبه لانه ربح فيها واحد القدر فلاني. اوكي، حنا ما عندناش مشكل في الضريبه لان حنا ما باغيين نديرو حتى شي حاجه ضد القانون. اوكي، حنا باغيين نمشيو مع القانون بالعكس. وبالنسبه للمغرب غيولي استثمارات جداد وغيوليو هذه القضيه كنت كنقول لكم ديما في الفيديوهات ديالي كاملين، غيوليو تجار جداد، تجار زعما اغنياء جداد، اغنياء جدد من الشباب ان شاء الله بحول الله. وانا متاكد وانا كنشوفهم بعيني وكيجيو كيهضروا معايا وانا هما كاع ما عارفينش راسهم غيوليو تجار وغيوليو اغنياء، وانا متاكد غيكونوا اغنياء. وهذوك الاغنياء الجدد راه عزيز عليهم المغرب بحالي بحالكم بحال كاملين، رايت؟ وغيعيش في المغرب، غيبغي يدير دار في المغرب، وغيمشي يسافر امريكان ولا طاليان وداكشي وغيرجع حتى تسويت للمغرب. اوكي، يعيش في دارو ولادو ويدير وليدات ويتزوج يدير جوج من الحاجه والمسائل. البنات طلع ميم شوز، بنت تشري الذهب ولا ما عرفتش غتشري ولا الماكياج ولا تشري الديور لوالديها وتا هي تمتع، ولا الا كان عندها راجل تهلا فيه وليداتها اكسيتيرا والديها اكسيتيرا. دونك هادشي كله غيدخل في ليكونومي. هاد الفلوس ديال الكريبتو، هاد الجين ديال الكريبتو، هاد الفلوس، هاد الغناء اللي كيتزاد في العالم كل مره
غناخذوا منه حتى حنا شويه وغندخلوه للمغرب وغنستثمروا في المغرب. في العوض ما دابا الفلوس كاملين ديال المتداولين المغاربه في الكريبتو خارج المغرب. اوكي، وتصور الا قلتي لهم حلال كي غتولي اولا زوين، والمره الجايه غيفوطيو عليك كما كنتي النوع ديالك في السياسه غادي يفوطيو عليك. وانا كنطلب كاع السياسيين كاملين يديروا بريسيون للدوله ويديروا بريسيون لهاد الوالي اكسيتيرا، يكتبوا ليه المنتخبين، يكتبوا ليه يقولوا سيدي حلال هادي. الناس باغيين يتداولوا، ما باغي لا يشفر لا يقتل لا والو. اوكي، بغا يتداول ويجمع فليسات. العالم كله كيجمع الفلوس، والهمزه راه غاديه وكتسد، راه ما بقى لها والو، بقى لها عامين. اوكي، خليونا حنا نجمعوا، خلينا نطلعوا المستوى ديال المغاربه، ودوك الفلوس اللي غنجيبوا من الخارج غادي يخسروهم في المغرب وغيتزادوا في المغرب، والعمله المغرب غتطلع. وحنا واخا العمله المغرب ما بغيناش تبقى العمله كاع تولي ديجيتال حتى هي ان شاء الله بحول الله، والمستوى ديال المغاربه يطلع، ما يبقاش تحت الارض. اوكي، عايشين عيش الدبانه في البطانه كيف قالوا ناس غيوان. رايت، حنا بغينا نعيشوا عيشه كاملين كلنا بحال فهمتيني. من نجي للمغرب نشوف المغاربه كلشي زوين، شي لابس مزيان، شي سايق طوموبيل زوينه، ولا على الاقل يدخل وليداتو الا بغى يداوى وهذا، والوالده اكسيتيرا يتهلا في راسو. المسائل هادشي اللي بغينا. ما بغيناش الطيران، ما بغيناش نطيروا في الطيارات، حنا بغينا نعيشوا بخير وديسنت. وهذا ماشي طلب كبير، هذا طلب زعما عندنا الحق فيه، وزعما طلب عادي جدا وهو اوبليجي. على بالنا نهضروا على البلوك تشين، هذا موضوع اخر. اوكي، البلوك تشين هو موضوع كبير ومزيان بالنسبه لبزاف الطاقه الشمسيه وكذا، بزاف ديال الحوايج ديال المشاريع اللي المغرب داخله فيه الطاقه الشمسيه، وبزاف ديال الريسايكلين والمسائل اللي داخلين في مشاريع ديال الكريبتو كورنسي وفي البلوك تشين. المغرب في مصلحته 100% باش يدخل لهذا الشيء، وما غادي يكون غير افونتاج للمغاربه. الناس بيان سور اللي ما تيعرفوش غادي يوريوهم، والناس اللي دخل ليها راه هو بمسؤوليته الخاصه. اوكي، وان شاء الله بحول الله كلهم يكونوا رابحين لان المغاربه قابزين. اوكي، وتبا للفقر، تبا للفقر. لا فيستا.